ربيع، لك يا ربيع. اجعل الله لك ابي، وين عم تنادي علي بقلب الجوره؟ معقول يعني نام تحت انا يا زلمة؟ تعال تعال عندي، تعطيني شو اسمه، تعال. شو هذا شو اسمه اللي بدي اعطيك اياه؟ لك هذا شو اسمه تعطيني اياه. لك والله براسي لا اعطيك اياه، بس قول لي شو دينه هذا شو اسمه؟ هذا شو كان دينه هذا؟ دينه اكيد مسلم. إيه ابو ام الهضامي تبعها على اهلك. علي بقى. عم في امها للهضامي، وينك؟ ايه ابو ربيع قول لي شو؟ ساوي ساوي كاستين شاي ساوي. ايه يلا ماشي حسوي لك شاي. يعني ايش معنى كلياتنا شغلتنا الا حبيب القلب حمودي ما رحت شغلته؟ ليش انا شو شغلتك من الصبح؟ ليكون الاسئلة اللي عم اسالك اياهم مفكرهم شغل. لكان شو؟ تعال عندي لكان، تعال عندي، تعال روح على الشام جيب خبز. هلا على الشام بدك يعني اروح جيب خبز؟ ليش ما ضل خبز عنا بدرية يعني؟ هيك انا بدي من الشام خبز. ايه يلا رايح جيب لك، يلا يلا على السريع. ايه يلا يلا يلا. يا رب دخيلك، وين راح هذا؟ على الصين راح يجيب خبز؟ لوك نايم لك حقير نايم. هلا بربك هذا منظر واحد نايم؟ مالك شايفني راكب المكرو رايح على الشام جيب خبز؟ انا من الصبح مالي مرتاح لام الهضامي هاي تبعك كلياتها، لسه بتتهضم علي. علي بحب النبي. لك وين بدي يكون اختفى هذا؟ وين بدي يكون راح؟ ربيع. ايه ابي. لك يا ربيع. لك ايه سمعانك، بس وينك انت؟ لك شاني هون هون. لك وين هون؟ لك ابي وين هون؟ معقول يكون بقلب الليموني؟ لك وين لك ابي وين قاعد؟ وين بده يكون يعني تحت الفرن هون؟ لك هون لك مصروع. لك شو عم تساوي عندك لك ابي؟ عم دور على مفتاح الرن، شفت لي اياه شيء؟ شو شايفنا صاحبي انا وياك كنا ايام المدرسة يعني؟ ابو ام الهضامي رومي خلقتي، روح. علي بحب. وين هاد ربيع؟ يا الله دخيلك شو نادى ربيع؟ حمودي قوم شوفوا يا زلمة حجي نادى ربيع. قوم حل عنا يا زلمة، شوف على القصة خليه مستلمك الك، هلا بس شافني معلم ما عاد عنده غير حمودي، مالي رادد. لك وينه هذا وينه؟ ما عم نادي لك ولا كلب؟ بسم الله، مالك ابي انت عم تنادي يا كلب، ما في حدا عندك كلب بالبيت، هذا حمودي وانا ربيع، لو عم تنادي ربيع كنت رديت عليك. لك انا من الصبح مالي مبسوط بامها للهضامي تبع اهلك. وعسي.